السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا، يسعدكم ويسعدنا، ويبعد عنا الأمراض والأوجاع والأسقام، ويشفي مرضاكم ومرضانا. قولوا آمين، ويفرحنا ويفرحكم يا رب. اليوم حنعمل أكلة طيبة هندية مكونات بسيطة، هي كرنب الكاري. فنحن رحنا على مزرعة قريبة من عنا من هون، وشفنا عنده كرنب ظريف، فاشترينا منهم وجبناهم على البيت. حنورجيكم شلون نقشرهم ونخترع منهم ونساوي منهم أكلة طيبة. يلا بسم الله وصلوا على النبي. المكونات: راس كرنب، فهذا ابني الله يحميه حيساعدني ويقطعه ويورجيكم شلون تسووه. وبعدين حنسلقه بالمي لشي 20 دقيقة ونصفيه. ومعه بدنا كمان المكونات التالية. قولوا بسم الله يلا. بدنا 4 ل 5 معالق زيت نباتي، معهم بدنا معلقة كبيرة معجون الثوم والزنجبيل، معلقتين صغار ملح، معلقة كبيرة كركم، بدكم 2 فليفلة مفرومات، ومعهم فليفلتين صغار حادين، هذا اختياري طبعا لنفرمهم. معهم بيجي بصلة كبيرة مفرومة، علبة حمص مسلوق ونصفيها، ملعقتين كبار جرام مسلة، ومعلقة كبيرة كاري. ونبدأ على بركة الله. قولوا بسم الله وصلوا على النبي. فهلا بنحط الزيتات شي 4-5 معالق ليحموا على نار وسط. بنسقط عليهم البصلات وبنحركهم لشي 10 دقايق. بنضيف بعدين الفليفلات لشي 5 دقايق على نار وسط كمان، وبنحركهم شوي شوي. بنحط معجون الزنجبيل والثوم والكاري والمسلة، الكركم، وبنحرك لشي 5 دقايق تانيات. بعدين بنضيف الكرنب على نار وسط لشي 5 دقايق، وبنحرك طبعا شوي شوي. هلا بنحط الحمصات وبنحركهم لكم دقيقة. والملح والفلفل حسب الرغبة، زيادة نقصان انتم مثل ما بدكم. بنخلط الأكلة ونسكبها بصحن تقديم. إن شاء الله تعجبكم وتدعونا عليها، والله بصحة وعافية. هلا بناكلها مع أحلى خبز نان أو مع رز قدامها، هاي كمان بتصير طيبة. ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.